بالصدفه شفت فيديو ليك انت عامل العربيه بيجو، فبعتها لمصطفى اخويا وهو بعتها لي في نفس الوقت، اللي هو بعت لي بيقول لي بص النتيجه بعد ما كنا جبنا العربيه بتاعته. كان لفت نظري الفيديو والديتيلنج اللي طالع من العربيه والتفاصيل اللي هو كان لسه جايبها. فانا عايز اقول له نروح عند الناس دي لان شكلهم كويسين والكلام ده كله. لما شفت العربيه بتاعته في الحقيقه الله اكبر، يعني كانت حاجه كويسه، كانت معموله في رمضان اللي فات ده. ربنا كرم. فيها نفس المشاكل الصدمات عايزه تروح. جيت لمصطفى بناء على التجربه الشخصيه اللي حاصله مع اخويا والكلام ده كله. فرجوا على الباشمهندس وهو داخل اصلا بيشوف العربيه لاول مره بعد ما اشتغلنا فيها. يعني الصراحه لا، نتيجه مبهره بجد. مكان ارشحه للناس كلها. تكنولوجيا جديده، النانوجرافين طبعا بيسلمك العربيه، بيوري لك هو عمل ايه والكلام ده كله. فالصراحه لا، شغله كويس جدا. وعملت معاها عزل حراري للازاز وعملنا شيلد للبانوراما. لا يعني الصراحه شغل كويس جدا والشباب يعني يشكروه. الاسعار مقبوله مقارنه بان انا لو هعمل فيلم حمايه. لا الاسعار بتاعت افلام الحمايه بقت في حته يعني عشان تبقى واخده من مكان وضامن المنتج والكلام ده كله. افلام الحمايه لازم تبقى عربيه زيرو ولازم يبقى دهنها يستحمل. عايز حمايه وعايز تحافظ على اللمعه والكلام ده كله، نانوجرافين اعتقد هو هيبقى انسب حاجه. شغلهم كويس جدا ملتزمين في المواعيد. اخرني ساعتين بس لا تمام. انت اتاخرت مش فايق. بس لا اوفرول تمام، شغل مبهر يعني الصراحه. لما نفتح في شينزو ابا هتجيلي ده انت يعني انا هنا في اكتوبر فهيبقى صعب عليا، بس كده مصطفى هيجيلك. عرض كويسه، خدمه كويسه، وكفايه استقبال الراجل ده والبشاشه بتاعته هو الناس اللي شغاله معاه.